مساء الخير. خايف تخلص الدنيا ونحن بعدنا نايمين عتخت الطائفية ومنتغطى بالدين. خايف تخلص الدنيا ونحن بعدنا نايمين عتخت الطائفية ومنتغطى بالدين. خايف تخلص الدنيا ونحن بالاسم أحرار، تقسمنا لكتايب وعم ننجرف بالتيار، وحب الوطن ما اكتمل، والعمال بلا عمل، والكتلة الوحدة كتل وعم نفتش ع أمل. والتوحيد صفى وحدات والآخر ما منتقبل، والقوة صارت قوات وعم بضيع المستقبل. خايف تخلص والظلم أخذ حقوقنا وما ردها، والناس لحد الزعيم ما تلاقي حدا حدا. يا شعوب النوم اشتراكي، طولت كتير النومة، يلا قومي كفاكي صارت بتحرز القومة. خايف تخلص الدنيا ما أعرف ليلي من نهاري، لا عدوي من جاري ولا يميني ويساري. خايف تخلص الدنيا ويا وطني منستحي فيك، إن سألوني أنت مين بقلن شيعي أو كاثوليك، سني درزي ماروني أرمني أو سرياني، أرثوذكسي بروتستانت علوي أو علماني، بعرف عن حالي بطايفي وبنسى قلن لبناني. خايف تخلص الدنيا نحن بعد مش عارفين إنه الإنسان إنسان بغض النظر هو مين، ما حدا نقى شكله، لا حدا نقى مينه، ولا طائفته ولا دينه، وعشو بعدنا مختلفين، مقسمين مشرذمين وتحت عيون الشمتانين منتدبح باسم الدين. خايف تخلص الدنيا ووطني صغير تعبان من ولاده المقسومين مع فلان وفليتان، وبسمع صوتك يا جدي عم بيوشوشني بحنان، يمكن تخلص الدنيا وما بتخلص قصة لبنان. ومثل ما قال لي جدي بهيك القصة من زمان، يمكن تخلص الدنيا لكن ما بيخلص لبنان. قول وراي، لبنان لبنان ما بيخلص. عشتم وعاش لبنان.